بقول لك ايه، هو انت اسمك ايه صحيح؟ انا مين؟ أنا الشعب. طب قول لي كده، انت عمرك فكرت ممكن يكون جسمك ده جواه كام جيجا معلومات؟ طبعا 8 جيجا معروفه يعني. لا انا مش بكلمك على الليمبي، انا بتكلم عليك انت. عليا انا؟ هيطلعوا كام يعني؟ لا ركز معايا بقى عشان دي ايه، حسبه طويله. اولا احنا بنقيس كميه المعلومات اللي في الكمبيوتر بحاجه اسمها البايت. ايه بقى البايت دي؟ البايت بتتكون من 8 وحدات صغيره من المعلومات اسمها البت، ودي تعتبر وحده البناء بتاعت كل المعلومات اللي موجوده في الكمبيوتر. طيب بالنسبه للدي ان ايه بقى، ايه وحده البناء بتاعته؟ الدي ان ايه بيتكون من 4 قواعد نيتروجينيه اللي هما الاي والجي والسي والتي. عشان نحول الاربع حروف دول لبايت، ده معناه ان كل حرف منهم بيساوي 2 بت من المعلومات. طيب احنا عندنا كام قاعده نيتروجينيه موجوده في الدي ان ايه بتاع الخليه الواحده؟ حوالي 6 مليار. اضرب بقى 6 مليار في 2 اللي هم ال2 بت بتوع المعلومات اللي في كل قاعده نيتروجينيه، واقسمهم على 8 عشان تحولهم من بت لبايت مره ثانيه. هيدي لك 1.5 مليار بايت في الخليه الواحده، اللي هو 1.5 جيجا بايت. طيب احنا عندنا كام خليه بقى في جسمنا؟ خلينا نقول ان المتوسط ما بين ال 40 لل 50 تريليون خليه. لما تضرب الرقم ده في الواحد ونص جيجا بايت هيديلك من 60 ل 75 زيتا بايت في الجسم الواحد. يعني 60 او 75 وجنبها 21 صفر زيتا. انت هتزيط، ودي تملى كام فلاشه يعني؟ تملى كام فلاشه؟ هو ده اخرك؟ انا عايز اقول لك ان كل الديجيتال انفورميشن اللي هتبقى موجوده في العالم سنه 2020 هتبقى حوالي 40 زيتا بايت بس. ده انت لما واحد بيقول لك معلومه عن بلد ولا عن حد بتساله ايه مصدر المعلومه. بالنسبه بقى للمعلومات الموجوده في جسمنا دي كلها او في الكائنات التانية او في الكون، ايه بقى مصدر المعلومات دي كلها؟ وده اللي هنتكلم عليه في حلقه النهارده. خليك قاعد معانا بقى لبعد الانترو. أبسطها لك. السلام عليكم، أبسطها لك تعود إليكم. في كتابه In the beginning was information، فيرنر جيت كان بيجاوب على سؤال: هل الكائنات الحية بتتكون من المادة والطاقة بس، ولا في حاجة أكتر من كده موجودة فيها؟ وهو بيجاوب على السؤال ده لقى إن في حاجة الكائنات ما تقدرش تعيش من غيرها، وإن الحاجة دي مش مادية ولا تنفع كمان تكون نتيجة المادة. الحاجة دي هي المعلومات. المعلومات اللي متشفرة في كل خلية في الجسم جوه الدي ان ايه. وده اللي خلاه يسأل: لو المعلومات دي مش نتيجة المادة، طب ايه هو المصدر بتاعها؟ وايه اللي خلاها موجودة؟ انت اللي ايه؟ طب انا معاك ان الكائنات الحية فيها معلومات، لكن بقى ان المعلومات دي مش نتيجة المادة، أنت جبت المعلومات دي منين؟ عشان اجاوبك خلينا نتكلم عن نظريه المعلومات بتاعه فيرنر جيت. فيرنر جيت قال لك ان المعلومات اللي موجوده في اي حته في الدنيا ممكن نقسمها لهرم بيتكون من 5 مستويات. المستوى اللي تحت خالص اللي هو اسمه الاستاتستكس او المستوى الاحصائي، اللي هو مجرد العمليات الإحصائية بتاعت الرموز بتاعت أي شفرة أو لغة مكتوبة. إنك تقول مثلا عدد الحروف اللي في نص معين قد كده، أو في حرف معين اتكرر كام مرة وهكذا. ومش شرط في المستوى ده إن الحروف يبقى ليها أي معنى أو شفرة، أنت مجرد بتوصف عدد الحروف وتكرارها مش أكتر. المستوى اللي بعده اللي هو الكوساينتاكس، وده بيتكون من حاجتين: الكود او الرموز اللي هي زي الحروف بتاعت اللغه، اني اقول ان العربي مثلا بيتكون من حروف معينه اللي هي الالف والباء والتاء وهكذا. والحاجه الثانيه اللي هي الساينتاكس، اللي هي القواعد اللي بتنظم الحروف دي، ازاي ابني منها كلمات وبعدين جمل وهكذا. المستوى الثالث اللي هو السيمانتكس او المستوى الدلالي، ان الكلمات او الجمل اللي انا كونتها من الرموز بتاعه المستوى اللي قبله يبقى ليها دلاله او معنى معين. يعني مثلا حرف الجيم والباء واللام دول رموز، لما اجمعهم مع بعض هيديني كلمه جبل اللي لها معنى او دلاله معينه احنا عارفينها. المستوى الرابع اللي هو البراجماتكس او المستوى العملي، وده معناه ان المعنى اللي اتكون من المستوى اللي قبله عباره عن حاجه عمليه او افعال معينه انا بطلب من حد ان هو يعملها. زي مثلا اني اقول ان رموز زي الالف والكاف والتاء والباء بيكونوا كلمه ليها معنى اللي هي اكتب، والكلمه دي ليها تطبيق عملي كمان، مش مجرد ليها معنى وخلاص زي كلمه جبل. المستوى الاخير بقى اللي هو اعلى مستوى فيهم اللي هو الابوباتكس او المستوى الغائي، ان يكون الرموز كونت كلمه لها معنى، والمعنى ده له تطبيق عملي، والتطبيق العملي ده كمان يكون له هدف، مش مجرد اي اوامر عشوائيه وخلاص. وبعد ما فيرنر جيت قسم المعلومات لل5 مستويات دول، طلع منها بتعريف لحاجه اسمها اليونيفرسال انفورميشن او المعلومات الكونيه، اللي هي فيها ال4 مستويات اللي فوق من الهرم، وقال انها رساله متشفره برموز معينه ليها معنى وبتنقل فعل معين والهدف من الفعل ده.
وبالتالي عشان نعرف اذا كان اي نظام بيخش تحت اليونيفرسال انفورميشن ولا لا، هنشوف هل له رموز؟ طب هل الرموز دي لها معنى؟ هل المعنى ده عباره عن امر او فعل معين؟ وهل الفعل ده له هدف في النهايه؟ لو الاجابه كانت يبقى النظام ده بيندرج تحت اليونيفرسال انفورميشن او المعلومات الكونيه، وبيطبق عليه القوانين بتاعه نظريه المعلومات. وممكن نلخص القوانين دي في 6 قوانين. القانون الاول بيقول ان المعلومات او اليونيفرسال انفورميشن دي كيان مش مادي، بمعنى ان احنا عشان نحكم على حاجه انها مش ماديه يبقى لازم ما تكونش من خواص الماده اللي هي مش بتتغير، زي الصلابه والكثافه واللون والقابليه للذوبان والحاجات دي كلها، وما تكونش كمان متداخله مع الماده، زي مثلا الطاقه متداخله مع الماده ونقدر نحول الاثنين لبعض بالمعادله المشهوره بتاعت اينشتاين، وما تكونش بتخرج من الماده الصرف، زي مثلا الاشعاع بتاع العناصر المشعه، وما تكونش كمان لها اي تفاعل فيزيو كيميائي مع الماده، ولا اقدر اقيسها باي وحده من وحدات النظام الدولي للقياس، زي المتر والكيلوجرام والامبير والحاجات دي كلها. لو في حاجه بقى فيها كل الشروط دي وفيها كمان المستويات الاربعه بتوع المعلومات، تبقى دي يونيفرسال انفورميشن. لا معلش، ثواني، ازاي المعلومات يعني مش ماديه؟ يعني ما انا بقدر اخزن المعلومات اللي انا عايزها على فلاشه او سيديهايه، ولا دي كمان حاجات مش ماديه دي ولا مش ماديه؟ لا، خلي بالك، انت كده دخلت كل حاجه في بعضها. في فرق ما بين المعلومات نفسها وما بين الوسط اللي هي بتتخزن فيه. الوسط اللي المعلومات بتتخزن فيه مادي، انا معاك، زي الفلاشه او السيديهايه او الدي ان ايه، لكن المعلومه نفسها مش ماديه. يعني الفلاشه بتاعت الكمبيوتر مثلا وزنها مش بيتغير ولا الكتله بتاعتها لما بنحشيها معلومات يعني، والمعلومات دي نفسها مش بتعتمد على الخواص الماديه بتاعت الحاجه اللي هي متخزنه فيها. يعني نفس المعلومه ممكن تتخزن على فلاشه او في كتاب او في سيديهايه او في فيديو من غير ما يحصل فيها اي تغيير. القانون الثاني بقى بيقول ان الحاجه الماديه البحته ما تقدرش تنتج يونيفرسال انفورميشن. يعني الحبر اللي بيتكتب بيه كتب كامله هو نفسه ما فيهوش ذره معلومات. اي معلومه بنشوفها في حياتنا بتبقى جايه من مصدر معلومات تاني. الشفره بتاعت الدي ان ايه مثلا بتبقى جايه من الشفره بتاعت الدي ان ايه بتاعت الاب والام، وهكذا. القانون الثالث بيقول ان مفيش يونيفرسال انفورميشن ممكن تنتج من العمليات العشوائيه البحته. واحنا كنا شفنا في حلقه ملك ولا كتابه ان ازاي مستحيل تكوين البروتينات بتاعت ابسط خليه حيه يكون حصل بالصدفه. لو ما شفتش حلقه ملك ولا كتابه هتلاقي اللينك بتاعها تحت في الديسكربشن. القانون الثالث بيوصلنا للقانون الرابع اللي بيقول ان اليونيفرسال انفورميشن لازم تكون نتيجه مصدر ذكي. والمقصود بالمصدر الذكي هو حد له إرادة، مبدع، عنده علم لدرجة إنه مصدر المعلومات نفسها، وإن أفعاله تكون لها هدف وما تكونش عبث، وإن الصفات دي لازم تكون كلها موجودة فيه هو، غير مثلا الكمبيوتر اللي هو في حد ذاته بيحتاج لحد تاني أو مصدر للذكاء من براه عشان يبرمجه ويمشي بعد كده على السيستم اللي هو اتبرمج عليه. ولازم كمان نفرق ما بين مصدر العلم الاول وما بين الناس اللي بتخش في النص وبينقلوا المعلومات دي، زي الاب والام مثلا ما بينقلوا معلومات الدي ان ايه لاولادهم، لكن هم نفسهم مش مصدر المعلومات اللي موجوده في الدي ان ايه، ومحتاجين ياخدوها من اللي قبلهم، واللي قبل منهم ياخدوها من اللي قبل منهم، وهكذا لحد ما نوصل ان في مصدر في البدايه خالص هو المسؤول عن وجود كل المعلومات دي وتشفيرها في الدي ان ايه. معايا انت لحد هنا ولا سرحت؟ شكلك كده سرحت. لو في اسئله شاغله دماغك ما تقول لي ابسطها لك. وصلنا احنا بقى للقانون رقم كام؟ مش بقول لك سرحت، وصلنا للقانون رقم 5. القانون الخامس بقى بيقول لك ايه؟ ان المعلومات دي لو ليها تطبيق عملي مادي او ليها هدف ومهمه معينه هتبقى محتاجه لآلات عشان تنفذ المهمه دي، والآلات دي نفسها عشان تبقى موجوده هتبقى محتاجه هي كمان للمعلومات، وان يكون في قدره ابداعيه تقدر تصممها. يعني مثلا لو انت عندك مكنه بتاعه تصنيع قماش، لو المعلومات او برنامج التشغيل بس هو اللي موجود من غير مكنه مش هيلاقي اي حاجه تنفذ الاوامر او المهمه اللي موجوده جوه البرنامج. ولو العكس برضه، لو الالات موجوده من غير معلومات توجهها مش هتنفذ اي حاجه. القانون السادس والاخير هو ان العمليات الفيزيوكيميائيه العشوائيه مش بتقدر تزود من كميه اليونيفرسال انفورميشن اللي متخزنه في حته معينه مع مرور الوقت، لكن العكس هو اللي ممكن يحصل، والمعلومات المتخزنه ممكن تتعرض للتلف او للتدمير مع الوقت. وعشان كده عمليه الحفاظ على المعلومات نفسها وزيادتها هي نفسها محتاجه لذكاء وما ينفعش تكون متسابه للعشوائيه. طب معلش بقى، انا بعد ما عرفت القوانين بتاعت نظريه المعلومات دي انا استفدت ايه؟ هقول لك انا استفدت ايه. لو بصينا على المعلومات اللي موجوده في الدي ان ايه هنلاقي ان هي بتندرج تحت اليونيفرسال انفورميشن، ولما نطبق عليها الست قوانين اللي اتكلمنا عليهم ده يخلينا نقدر نستنتج اكتر من حاجه. اولا ان مصدر المعلومات اللي في الدي ان ايه لازم يكون مصدر ذكي، وان الماده عمرها ما تقدر تنتج المعلومات دي ولا ينفع تكون المصدر
بتاعها. ثانيا بقى ان المصدر ده لازم يكون عنده القدره انه يخلق ويبدع، لان المعلومات اللي في الدي ان ايه بتحتاج لاجهزه عشان تنفذ المهام بتاعتها، والاجهزه دي محتاجه الابداع وتصميم، والمعلومات هي كمان زي ما اتفقنا. ثالثا بقى ان العمليات العشوائيه لا يمكن تكون هي مصدر المعلومات اللي موجوده في الدي ان ايه، لان احنا اتفقنا ان اليونيفرسال انفورميشن مش بتيجي نتيجه العشوائيه، والطفرات العشوائيه اللي بتظهر في الدي ان ايه بتعمل العكس وبتشوه المعلومات المتخزنه فيه، وده اللي العلماء بيسموه العبء الجيني او الجيناتيك لود. رابعا بقى ان الكائنات الحيه فيها مكون مش مادي زي المعلومات، وده معناه ان الفكره بتاعت الماديه اللي بتقول ان الكون كله عباره عن الماده والطاقه بس مش فكره صحيحه. خامسا بقى ان وجود المكون اللي مش مادي اللي يستحيل ان الحياه تكمل لو هو مش موجود، ده واحد من الادله العلميه على وجود ربنا. المعلومات عشان تبقى موجوده محتاجه لمصدر مش مادي، والمصدر ده لازم يكون ازلي، والا كنا هنقعد نسال هو كمان جاب المعلومات دي منين، واللي قبله جاب المعلومات دي منين. فالسلسله دي لازم يكون ليها نهايه، وانه لازم يكون عليم لدرجه ان هو مصدر كل المعلومات اللي موجوده في الكون، ولازم يكون خالق وقدير وبديع وعنده اراده عشان يقدر يخلق كل الادوات اللي بتنفذ الاوامر اللي موجوده في المعلومات. لازم يكون حكيم، لان الاوامر اللي في المعلومات ليها هدف ومش عبث، والهدف ده محسوب بدقه عاليه جدا. ودي كلها الصفات بتاعه ربنا سبحانه وتعالى. زي ما شفنا كده في الرحله بتاعه الحلقات اللي فاتت ان الادله العلميه بتشاور بشكل قوي وواضح جدا على وجود ربنا، وان الايمان بربنا مش مبني على الجهل ولا على سد الثغرات المعرفيه اللي عندنا. احنا مش بنقول ربنا موجود عشان في حاجات مش فاهمينها ومش لاقيين حاجه نفسرها بيها فبنقول ان تفسيرها هو وجود ربنا. احنا بنقول ان ربنا موجود لان علمنا بالامور دي هو اللي وصلنا لربنا. الايمان بربنا مبني على العلم مش على الجهل. وعشان كده بنفكركم بالسؤال اللي اتعودنا نساله في نهايه الحلقه: يا ترى مين فينا اللي عايش جوه الكهف؟ مين فينا اللي قافل على نفسه؟ مين اللي باني موقفه على الجهل برأي الطرف الآخر؟ مين اللي شايف الدنيا من زاويته هو بس وما اداش نفسه فرصة يسمع ويشوف العلم والمنطق بيشاوروا على ايه؟ أظن بقى واضح جدا إن المؤمنين مش هم اللي قافلين على نفسهم كهف أفلاطون، ومش هم اللي مش عايزين يخرجوا منه، وواضح إن مش هم اللي بيفترضوا افتراضات مفيش عليها أي دليل علمي وعندهم إيمان أعمى بيها زي براد راسل، وواضح إن مش هم اللي عندهم مشكلة الانحياز التأكيدي وبيسمعوا وبيدوروا بس على الآراء اللي بتدعم وجهة نظرهم. احنا قسنا في الحلقات اللي فاتت حتى وجهات النظر المخالفه. اظن بقى واضح برضو ان الايمان بيقدم اجوبه حقيقيه عن اهم اسئله بنسالها في حياتنا، زي احنا جينا هنا ازاي، والكون والحياه جت منين، وايه الهدف من ده كله. مش بيجاوب اجوبه من نوع ان دي صدفه وان مفيش اي هدف وان الوجود كله عباره عن حاجه عشوائيه. واضح ان الايمان عنده تفسير للاحساس الفطري اللي عندنا بحريه الاراده والوعي، وواضح انه بيقدر يجاوب على سؤال ايه مصدر المعلومات اللي موجوده في الكون. واضح كمان ان الادله موجوده ومفيش حد مجبر انه ياخد بيها غصب عنه. في النهايه كل واحد هو اللي في ايده ياخد القرار اذا كان هيمشي ورا الدليل ولا هيختار انه يغمض عينه. فلله الحجه البالغه فلو شاء لهداكم اجمعين. ممكن بقى واحد بعد كل ده يسال: لما هو العلم والمنطق بيشاوروا بالقوه دي على وجود ربنا، ليه بقى في علماء ملحدين وليه في ناس بترفض الايمان؟ وده اللي ان شاء الله هنجاوب عليه في الحلقات اللي جايه. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وشير للفيديو اذا عجبكم المحتوى، ولحد ما نبسطها المره الجايه ان شاء الله استودعكم الله. سلام. لو في أسئلة شغلة دماغك ما تقولي أبسطها لك، في حاجات في الدين مش جاية معاك استنى هظبطها لك، فاكس ممنوع وسؤال مرفوض ومفيش إجابات لسؤالك، طول ما في بالك افهم دينك.